من حاجة وسمي لي. الدجاج راهو اسعار راهي معقولة مليحة برك، كيما ال cuisse او 35، سكالوب 84، 83، الدجاج 47، فينا متناول الجميع. يعني الجنحين 25، الرقبة 10,000، les abats 130. تما الناس الكل يحوسوا عليها، les abats لازم تطلع شوية surtout في رمضان. ملي بدا رمضان دوكا تما بدا ينقص. الايامات الاولين، 15 يوم الاولى bien، كانت الناس تشري bien وهذاك. دوكا ترخف شويه، دوك الناس تدنق للقش، ما يدنقوش دوك الماكلة بزاف. les prix هبطت على النهارات الاولين، ça va، ديما ديما وشوية ترخف، المواطنين شوية ينقص. وفرة في السوق؟ ما راكم تجيبوا ماذا؟ كاين وفره؟ كاين الوفره. كاين الدجاج؟ كاين الدجاج. خويا كل يوم كيف كيف، زي بعضها، les prix غاليين بزاف والله، طالعين بالطرق. شنو اللي لقيتو غالي بزاف؟ والله غير كلش، بطاطا راهي ب 10,000 بزاف، فلفل، طماطم، الناس ما قدرتش. من جهة الدجاج؟ ما تهدرش عليهم، اللحومات هذيك ندقوا بعينينا برك. بطال، انا واحد من الناس بطال. والله كما يقول واحد المعاونه تاع الناس برك، هذا مكان. ورب العالمين. ورب العالمين. بزاف c'est normal، بزاف بزاف شوية، الناس فيها بركه، فيها ديما ديما الناس ترقل بعضها. الطابله هذه spécialité حميس، الحلو 15، طماطم 7000، حار 10000. 8000 الحار برك. 8000 الحار. ايه، عندنا الاحمر هذا. عندنا العربي ب 30. هذا ب 30، زيد بيض بنجر. عندنا بيض، لوبيا ب 30، عندنا الثوم، عندنا حار عربي starter. سوق ساعة طالع ساعة هابط. مع السوق. هذا واش من سلعه؟ هذا تاع بسكرة، تاع بسكرة. سعر ولا تاع الحي؟ هو تاع ليسير، ما كاينش. تاع ليسير. تاع ليسير طول، تاع ليسير، الطماطم ثاني تاع ليسير. سلعه غاليه، سما كاين فيها الطلب في رمضان، فاهم؟ فيها طالب بزاف في رمضان. نهارات، نهار سوق يكون فيه الموضمو تكون غالية السلعه، نهار تكون السوق مش ناقص شوية الموضمو تكون التعبه مرخوفه شوية حسب السخانه. الحمد لله، هذه حاجة باينه. لا لاباس لاباس، كاينين ما يجيو يقضي. سوق زوالي، بوي الزوالي ندريولي، ربي يبارك، يعني كل نهار وكيفاه. هو des noyers عندنا الخشينه رقيقه، الاخر هذه المويه، هذه الرقيقة برمه. البرمة. وفي رمضان هذا 55، 50، 42. وفي رمضان la plupart هكذا اليوم الاولى يمشوا هذو des noyers، ولا cassé قليل، ينقص شوية اليوم الاولى ماشي فوق. cassé ها 45، كاين الحار، كاين الموز، و des noyers 55، زيتون لك 36، سلعه مليحة première. الموف هذاك يدير 55، 50، وكاين هذاك الكبير سفيان الاخر، ال fumé ها يدير 60. هذا كاين الحار وكاين الموز. الحميس هذا؟ الحميس عندنا ها هذوك في ثلاثة، عندنا تاع الفلفل، وكاين الحميس تاع الزيتون، زيتون مرحي ومداوي يدير 65 كيف كيف هذاك. والله هذاك مليح، يمشي بزاف هذاك في رمضان هذا، surtout هذا تاع. وهذوك المخللات كما نقولوا الشامبينيون هذا كيدير 130، وعندنا هذا كيدير 120، ال cornichon، البصله 90. والله نفس الاسعار ما تبدلتش العام هذا. عندك العام اللي فات صح الحق رمضان زادت، mais رمضان هذا بيابرك. انا تبان لي ملي تسكر هذاك marché couvert تحركت لهنا الحالة مليحة، يعني مليحة رمضان اللي فات وهذا مليح. قدم لكم هذا البرنامج برعاية قهوة الصباح.